السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. يتمنى يستمر الحين مع السنين ولا كل نيمه من كانت كامي استهنام لاباس دارون كلشي بخير. نتمنى كله تكون بخير وعلى خير. يفكني الفيديو دغ لهنا راحتي ربي. فيديو جديد البنات، هو ماشي فيديو جديد في الحقيقه، هو فيديو قديم، فيديو قديم البنات، ولكن بالنسبة لي انا دابا راه جديد عندي جديد. كنبقى نتفرج فيها البنات، نتفرج هذا وحدين اخرين كنبقى نتفرج فيهم. هاد العشية كاع دوزتها بيهم كاملة. فيديو ديال دارنا البنات، ها انتم قبل الزلزال، فيديوهات قبل الزلزال البنات، الصيف اللي قبل الزلزال ما نقولش لكم. ها انتم كيفاش كانوا الفيديوهات، كيفاش كانت الدار البنات. بقات فيا بزاف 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 هاد الدار، مبغاش تنسى ليا. اش غنقول لكم، كنتفكرها ما كايناش شي دار كاع تجيني بحال هادي فين ما نمشيو. هانتوما راه دابا تقريبا الدار الثالثة هذه اللي كتكري موي، الثالثة تحولات للدار الثالثة من ورا الزلزال. كاينه الدار الثالثة دابا، ولكن حتى شي وحده ما كتسد ليا داك البلاصة ديال دارنا، ما كايناش البنات. شوفوا البنات الروتينات اللي كنت كنصور معكم، الروتينات في دارنا البنات. شوفوا كيفاش كانوا كيجيوني ناس زوينين بزاف. عرفتوا هادو هما اللي بقاو ليا باش نبقى نشوف فيهم دارنا. ما بغاش تنسى ليا البنات، والله ما بغات تنسى ليا، عمرني ما غنسى هاد الدار هادي، حيت جات بحال التخطفات البنات، تخطفات. ما كنتش كنتوقع بلي شي نهار غادي تمشي لينا الدار بهاد الطريقة، ولكن الحمد لله والشكر لله، الحمد لله الحمد لله. الدار غادي تعوض. كنقولها دائما، كنقول الدار غادي تعوض، ولكن الوالدين ما غيتعوضوش. مشات ليا امي، مشى ليا خويا، راه ما كاينش اللي غيعوضهم ليا، ولكن الحمد لله والشكر لله ملي بقات ليا امي وخويا راه الحمد لله والشكر لله. المهم البنات هذا الصيف هذا كنا دوزناه زوين هكا، دوزنا داك، كنت دوزت شهر البنات بالضبط، شهر ورجعت، دوزت شهر ورجعت. حيت ملي كيجي ولدي هكا كيجي هو وراجلي، مازال ملي كيبقى راجلي بوحدو ماشي مشكل، ولكن ملي كيرجع ولدي كنبقى مبرزطه، كنبغي نرجع ما صافي. حيت هو كان عنده البنات عنده استدراكيه داك العام، كان دوز الباك وما نجحش فيه، وكانت عنده استدراكيه ورجع. المهم دوزنا غير السيمانة وقيله، دوزنا من ورا العيد ولا 10 ايام وقيله ورجعوا صافي. انايا كملت شهر عاد باش رجعت. دوزنا داك الشهر البنات زوين وحق الله العظيم. والنهار اللي غادي نجي هاد النهار هذا الغد ليه غنجيو. المهم هاد النهار هذا كنت غادي ندير الحنة البنات، كنت دايرة مع النقاشه غادي تجي غتنقش ليا، والغد ليه غادي نجيو صافي البنات. دابا راه نط الكوزينة، فطارنا وسالينا صافي، ونط البنات باش نجمع الكوزينة ونطيب الغداء. هنايا درت داك الطاجين ديالنا انا وامي وخويا، وداك الطويجين درت فيه شوية ديال الدجاج لبنتي راه ما كتاكلش اللحم. هذاك اللحم البنات ديال العيد الكبير باقي كان عندنا ديك الساعة اللحم ديال العيد الكبير. قالت لي امي ديري الطويجين هكا ديال غير البصله وهذا البصله والزبيب صافي. هنايا درت الطاجين، قلت لامي صافي غادي نديرو. كانت ديك الساعة هي خرجت، ما عرفتش مشات تقدر، راه شفتها راه هي رجعت معاه، بنت في الفيديو راه رجعت، مبقيتش عاقلة فين مشات. المهم مشات تسخرت جابت شي حاجة، مبقيتش عاقلة البنات. ايوا صافي ما نقولش لكم البنات، هذا راه البنات اللي معايا دائما في القناة القدامات راه يكونوا عارفين هذا الفيديو، غيرجعوا غادي يلقاوه في الاول ديال. المهم دابا عامين، العام هذاك العام اللي فات اللي من وراه هذا اللي فات لا والاخر اللي قبل منه، يلا داز البنات داك الصيف. رجعت هنايا، رجعت في شهر 8 9 جا الزلزال الله يحفظ. المهم هنا البنات هانتوما كتشوفوا غادي نقاد الطويجينات ديالنا. هنا غندير لبنتي شوية ديال البصله هنا، وغندير ليها شوية ديال الزبيب، والطويجين ديالنا حتى هو راه غندير ليه البصله والزبيب بحال البنات، غير هي درت ليها الدجاج ما كتبغيش تاكل لينا اللحم. المهم راكم عارفين القاعدة ديالها كيف العادة. غنقاد ليها الطويجين ديالها، وهنا غنخلي الطاجين ديالنا حتى لهدا، وعاد باش غنرمي ليه البصله والزبيب صافي. هنا غنرجع نجمع الكوزينة نمسح، وغادي نطلع للفوق. هنا كيف كتشوفوا البنات داك البانيو راه فيه ديك يمكن كان جاب لي خويا جوج قنيات، قال لي غسليهم مزيان وديهم معاك. المهم هنايا راه غسلت درتهم في الخل والملحه صافي. قلت لامي تتسالي وهذا، قالت لي خليهم تما تيترقدوا شوية غنوض نغسلهم صافي. المهم هنايا جمعت الكوزينة، طرفت كلشي البنات. المهم الدار لتحت راه كلشي مقاد، غادي غير خاصها تسيق. صافي هنايا تفاهمت مع بنتي، قلت لها ملي غادي نسالي انا الفوق نجمعو كله نطرفو، وانتي غادي تجمعي لتحت. قلت لها غدوزي الشطابه وغتجفيه، قلت لها تخوي الماء تسيقي، حيت لتحت كنسيقو كتخوي الماء هكا يمشي الماء مع الزنقة هكا، كتسيقي قدام الباب كتنقى الدنيا كلشي. ايوا صافي هنايا البنات طلعت للفوق. هانتوما راه كاين الحوايج ديالنا هادو كانوا منشورين، جمعتهم، راه كنجمع وكنعطي لبنتي كنقول لها هبطيهم. المهم كاع اي حاجة هكا ديالنا كنشدها كنجمعها، حيت صافي كنجمع البنات الشراوط ديالنا، الدنيا كلها مرونة بالشراوط. فيما تدوري اكثر يا بنتي البنات، فيما تدور وتلوح. شوفوا البنات، شوفوا البنات الدار ما بقى فيها وتقول البنات ما بقى فيها والو. شتي هادشي كلشي، هاد الحيوط البنات كلشي مشى البنات، كلشي مشى، كلشي مشى، بقات غير البقعة البنات وشوية ديال التراب وشوية ديال الحجر. داها الطراكس كاملة البنات، داها هز داكشي كلي في الكاميوات ومشات تلحت، ما بقى فيها وتقول تفرتيته تفرتيته. مازال كنلقاو شي تفرتيته خفيفة هكا ديال الزليج ديال الكوزينة ولا ديال الحمام البنات، كنلقاوه في الارض تما. كنقول لهم شوفي شوفي الزليج ديال الحمام، الزليج ديال هنا. ايوا صافي البنات الحمد لله. شوفوا ملي دائما انا كنقولها راه الحمد لله، انايا هادشي ديال الله الحمد لله. غير هو كيبقى فيك المهم كتفكري الدار وتفكري الدرب كله، ماشي غير الدار، كتفكري الدرب كله، الجيران الحمد لله الجيران ديالنا بقاو بخير كاملين، الا مرا وحده اللي ماتت في الدرب كامل، الدرب ديالنا كامل مرا وحده هي اللي ماتت الله يرحمها مسكينه، ما قدرتش تهرب، المهم تشدات في الدار. الباقي كلشي الحمد لله مات. انتم كنخربق، الحمد لله كلشي خرج، كلشي هرب، اللي هرب هرب، وحفظوا الله في دوك الزناقي، شي كيطيح من هنا شي كيطيح من هنا، واللي بقى في الدار بقى في الدار، وما رابطش ليه الدار تا زكا داكشي وخرج. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات كنحاول نجمع الشروط ديالنا، حيدتهم وكنجمع داكشي كنطلعو بحال دوك الكشميرات كنطاطاو بيهم، كنطلعو دوك المنطات كنفرشوهم، اي حاجة طلعناها هكا كنحاول نخوي الروينه ديال سميتو، نخوي كلشي باش امي تبقى هكا ما تبقاش تجمع من ورانا، حيت غير غنخليو ليها الروينه غادي تطلع ليها وتبقى تضرب وهي ما قداش. كنحاول نجمع كلشي. هانتوما كتشوفوا ديك البلاصة، شوفوا شحال ديال الغبرة البنات راه كتبان لكم، حيت كتكون الغبرة بزاف. وتما كاين الفرخ، راه هما كيبانوا لكم الفرخ فوق من داك الدرج، كاين 3 د القفوصه ديال الفراخ وكيلوحوا داك الزبل ديال الماكلة البنات. الدنيا كتعمر تما كترون، ما كنحملش انا ديك الروينه. ديك الساعة كنت كنضل نقول لخويا شوف دي هاد الفراخ ديهم عندك للحانوت، راه كيديروا الزبل كيرونوا لينا الدنيا، وكيطيح داك الزبل كيهبط مع الدروج لتحت. كل مرة نقول ليه دي داكشي هو مبلي بالفراخ البنات. والحمد لله ما كانوش ديك الساعة داك النهار هذاك ما كانوش في الدار، كان يلاه داهم. قالت لي امي وقيله داهم غير في الصباح وجا داكشي في العشية، يلاه داهم. المهم مشاو حتى هما ما تما غيبقاو مساكن حتى يموتوا غير بالجوع، حيت في الاول ما كاينش اللي كيرجع مازال تما، حتى خويا ما كانش كيرجع ليهم نهائيا، ما كيرجعش للدار، بقات الدار هكا على شحال عاد باش ضرباتو الفقه، عاد باش ولا كيمشي يطلع عليها وسد الباب ورد البال. راكم عارفين ديك الساعة الدنيا مرونة نيضه سميتو. ايوا صافي هنايا كيف كتشوفوا البنات، المهم البنات اللي ما فاهمينش القصة، دابا الدار ديالنا البنات راه ما رابطش، بقات هكا كيف كتشوفوا فيها، ولكن الحيوطه كلهم محلولين بحال تقولي راه مفصلة، عرفتوا مفصلة، الحيوطه كلهم مفصلين على بعضياتهم ومايلين مايلين وبحال غاده مايلة، وما فهمتش. وكندخل ليها، دخلت ليها انا البنات شحال من مرة كنرجع كنمشي ندخل ليها، زيت منها بزاف الحاجات، دخلت ليها ملي كاع خوات رجعت دخلت ليها، ولا كانت كتخلع، تمسيها شي حيط هكا بيديك بواحد شوية هكا يربع عليك واقف، ولكن في اي لحظة يطيح. المهم رجعت ليها شفتها، هذا قلت لكم كانت مفصلة، ما واقفة، هي واقفة ولكن مفصلة، ان البودرات كانت بحال تقولي البودرات كلهم ضربوا تقرضوا من الوسط، ما تقسموش، ولكن الزقزاق هكا الحديد ديالهم بحال الشكل ديال الزقزاق، غادي جاي غادي جاي غادي جاي، عواج كله، يعني الدار كلها مالت شمال لهاد الجهة شمال لهاد الجهة، واخا ما طاحتش ولكن كلها مايلة كلها مفرقه. صافي بقات بحال هكاك حتى نهار جاو ريبوها بحال هكاك هبطوها. صافي اما داك الباب البنات اللي كيبان لكم ديال الجاج تما راه كاين اربعة ديال البيبان تما، راه كيبان لكم من لهيه كاين 4، راه واحد جوج اخرين راه مدرقين لهادشي. بقاو هكاك ما تهرسش الدجاج نهائيا، بقاو بحال هكاك طابطهم الطراكس. ايوا صافي البنات، المهم هنا كنعاود لكم على الروتين. نساو هذاك الشيء حيت صافي ما بقى عندنا ما صافي مشى هذاك الشيء، الدار مشات، كلشي مشى، ولكن بغيت نشارك معكم هذا الروتين اختي، الروتين في دارنا القديمة. البنات كنرجع نتفرج فيهم، ما غاديش يتنساو ليا، والحمد لله بقاو عندي هاد الفيديوهات البنات، بقاو ليا في القناة زوينين وعاجبيني، ومرة مرة هكا كنطلع عليهم كنتفرج فيهم، غيبقاو عندي دائما ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي هاد الروتينات عمرني ما غنسمح فيهم، غنبقى ديما نخليهم بحال هكا دائما. المهم هنايا كيف كتشوفوا البنات جمعت الدنيا هنايا، كلشي قديتو طرفت، هبطت المانط حيدتهم ديال اللي طلعت كاع المانطات اللي طلعتهم داكشي كلشي، خليت كلشي هادشي نقي مطرف، مبقاش الباكاج البنات نهائيا. وهاد الطبيله هنا كنا كناكلو فيها، رجعتها لهاد القنيت هذا، درت ليها الكريسيات ديالها. صافي البنات، عرفتي نقولش لكم هاد النهار هذا كنت كنشقى وحاسه براسي بحال مزيره، وانا كاتبه لكم اخر روتين في هذا، كنت كاتبه اخر روتين في دارنا، انا كنكتبها وكنقول مالي تسطيت واش، والله يحفظش علاش كنقول انايا هكا، علم الله شنو غادي يجرى، غادي يكون اخر روتين في دارنا، يمكن مبقاش غادي نرجع مرة اخرى، يمكن لا ما كانش عليا نكتب بحال هكا. وفي هذا ملي كنت كنمونطي الفيديو بقيت كنهضر audio البنات وكنقول لكم اخر روتين هنا. المهم كنت كنقولها وحاسه براسي بلي راه هاد اخر روتين كنقولها ما خصنيش نقولها، ولا يمكن غادي تجرى شي حاجة ما نرجعش لهنايا، يمكن بوحدي مع راسي. سبحان الله العظيم البنات، وداكشي اللي كنت كنقول وكنحس بشي بحال الخلعة بحال هذا، ما عرفتش انا واش داكشي غير احساس غير هكا ولا بصح، ما عرفتش. المهم بعد هذا هو النهار الاخر، هذا هو الروتين الاخر درتو في دارنا هو هذا البنات. حتى الغد ليه ملي كنت كنبغي نجي راه كنبقى نتلاوح هكا، ندخل من هنا نخرج من هنا، صافي حيت كنفشل ما كنبقاش عارفه كاع شنو غادي ندير، ما كنحملش داك النهار اللي كنقول لامي بالسلامة. والجيران ما نقولش لكم، الجيران بغينا نخرجوا داك النهار البنات الصغار صحابات بنات بنتي كيبكيو، الجيران جارتنا وبنتها كيبكيو، كلنا كنبكيو داك النهار. ما نقولش لكم هاد الروتين هذا، هاد النهار هذا جاني قاسح، والغد ليه ملي بغينا نجيو كان قاسح بزاف. وهذه هي الاخر اخر اخر روتين في دارنا، بصح كان اخر روتين هو صافي. ما نقولش لكم راه كنتفكر، بقى فيا والله العظيم، بقات فيا الدار بقى فيا الحال، ولكن الحمد لله اللي بغى الله هي اللي كاينه، الحمد لله. ملي بقات ليا امي بقى ليا خويا، الحمد لله. الجيران كلهم بخير وعلى خير، هذا هو المهم الحمد لله. الدار غادي تعوض، ولكن هاد الفيديوهات عمرني نسمح فيهم، غيبقاو دائما. المهم هنايا العشية دوزناها زوينة مع الجاره ديالنا وبنتها وولد بنتها، امي وبنتي، وعمرنا اتاي والنقاشه. هنا دوزنا واحد العشية زوينة، هنا راه مشات كملات ليا ومشات صافي، وبقينا نشربوا اتاي ونضحكوا، دوزنا عشية زوينة الحمد لله. المهم هذا هو اخر فيديو بقى عندي من الدار. المهم بغيت نشارك معكم هاد الفيديو هذا، ونعاود لكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. وحتى لحد هنا البنات نقول لكم شوفوا الحنة ديالي، هذه هي الحنة ديالي في دارنا، نقول لكم.